آن الأوان. كنت أنتظر ذلك. أنت غريب. لدينا تقليد يدعى ثأر الدم، يعني أن أقتص منك مقابل ما سلبته من عائلتي. ستفهم. هذه من أجل بولدر. والآن أرني قاتل الآلهة الذي سمعت عنه. لم أسعى للقتال مع أخيك. لا يهمني. أهينني بكبح ضرباتك. هذا كل شيء؟ نسيت أن أخيك. أنت ميؤوس منك. لقد أهنت ذكرى ولديك. لا أصدق أنك هزمتهما. تعرف ماضية؟ شيء أشبه بشبح سبارتا. أجل، إذا تعرف ما يمكن في فعله. رجوت أن أرى نصيب. أظن لا يأتيانك بالنداء. كيف كنت إله الحرب أساسا؟ كيف كنت إلى الحرب أساساً؟
من ذلك يا تير أيها المسن. لا يعد قتالا ولدك هاجمانا أولا. هذا هو الإله الذي قتل الآلهة لأنهم جرحوا شاعرا. أظن أنك ستأتي وتلعب دور الأب وتبدأ من جديد. لا تسير الأمور هكذا، فأنت مدمر مثلي. أنا لن أذهب حتى أرى حقيقتك. انهض. Ugh!
لدي سقط أمامك حتى وأنت في النسخة البائسة منك، لكن أنا لست كولدي، وابنك هذا الأب الأكبر لديه خطط لك. هو ذا ها هو ذا إله الحرب. سددت دينك الدموي، أراك لاحقاً.